الكاميرا الهربة صعب. دبر على راسك. اودي الله يحفظك عشيري العز. صافي دري skip skip. انا بوحدي بنادم جاي ثلاثة الهربه، بغا نتكعك عليهم انا راه راجل. شنو هما كاع معايا الدريه شينويه صاحبي الهربه. Pourquoi d'un coup comme ça? Quoi? Pourquoi d'un coup comme ça tout à l'heure? Ah, c'est juste c'est pas quelque chose de grave. T'inquiète, t'inquiète. شو هما صاحبي داير live. شو هما الدراري هادشي ولا لا حشومه؟ هادشي راه ما محسوبينش، هادشي راه هذا راه يهضر زعما خاوي هادي اقسم بالله. Le garçon, il voulait te taper ou comment? Il voulait sortir des choses. Ils étaient trois, ils sortent le chose. Il est où le Ouais, problème? il On est en voulait France. sortir des choses, en fait. ماشي مشكل ماشي مشكل هاني، شي باس ما كاين، شي باس ما كاين. ماشي fou, c'est pas tout. Il y a des choses, il y a des supporters qui sont gentils, il y a des supporters comme ça. Ça, c'est pas des vrais supporters. شد لي كاميرا الدراري، قلت ليه بغيت تهضر، واش بنادم بيدوي بيدوي في الوداد، ما نكونش live وجي ندوي معاك، ودوي انا وياك حتى نشبعو، باش ما بغيتي تدوي في الوداد خلي ال live، انت اللي جيتي عندي ال live. والله الا الدري ما بغيتش ندير راسي في الصداع، اقسم بالله، والله ما بغيتش ندير راسي في الصداع. شو هما صاحبي هادي ما بغيتهاش تشوف هاد الشيء، وهاد الدري ما بغيتوش يشوف هاد الشيء. غادي نبيركب على الموجه عشيري، واحد خونا في امستردام bro، هذا message ليك عشيري، انت اللي جبتي هذا المشكل هذا في راسك. انا فاش هضرت على زياش دويت على البطولة، ال niveau البطولة خاري، النقل خاري، ما نكذبوش على راسنا نكونوا واقعيين. شوفوا غير ذاك النهار الرياض ناقله، الناس خاسرة فلوسها في التيفوات، ما شفت انا حتى تيفو مزيان، فهمتيني؟ فاش هضرت على زياش هضرت على ال niveau البطولة، اما زياش يمشي للوداد، انا زياش يجي للكوكب نقول لك واش الكوكب وزياش، انا نضل نضحك على راسي. خليو الكره كره، هاد الزعامه الخاويه صاحبي، بنادم صاحبي عنده مشكل قدو قد الخلا في ال terrain مع بنادم واش يجي يهضر معايا انايا. 不确定，因为他只排副的开始， اربع صاحبي 这是他上来过来拍的， دا ناس ما بغيتوش يجي كاع، دا ناس هي نقلبها هي صدق انا وين دابز. 两三个星期后。